الشيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب يا les abonnés جدد، نقولكم مرحبا بكم، نورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله يا ربي جيت خفيفة على قلوبكم، تعجبكم la chaîne تاعي. Les abonnés تاعي القدام bien sûr نقولكم الموت عليكم، نقولكم صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله يا ربي العام الجاي. اللهم ارحم موتانا المسلمين، ان شاء الله صيامهم في الجنة، ان شاء الله ساعدهم هم يصوموا في هذيك البلاصة اي واحد يتمناها ان شاء الله يا ربي. كيما اليوم قاع ندخلوا لها ونشكر اي وحده بعثت لي commentaire soit في اليوتيوب soit في الانستغرام، نشكركم بزاف كي دعيتو لعمتي، نقول ربي يحفظكم ربي يخليكم ان شاء الله. اللي بديتها لكم كيما هكايا، عييت شاده روحي ما قديتش، عندها 4 سنين كي هي كي عمتي deuxième كي جدي بالخوف. البارح الوقت يفوت بالخوف، هذه هي. شيرات انا سمحولي والله لكم بالروتين. شيرات روتين متنوع. النهار الاول تاع رمضان درت لكم روتين صباحي، وبعد ندير لكم روتين مسائي شغل partie deuxième. ماشي طويل بزاف هذا الروتين يسمحولي. صباح سحرت ب Candia Choco شيرات، درتو ايه في الدار، درت شوية تاع حليب، قوطي تاع yaourt chocolat ومغرفه صغيرة تاع la poudre chocolat، وليت ن mélanger bien. هذاك الكاطو تاع الشوكولا ما كليتش التشينا والبانان parce que شبعت. رحت صليت ورقدت. الصباح 9:30 10 هنايا كانت. بابا جا من ال marché، جاب القضيان وفيه فاني باش نستفو القضيان ونبداو نطيبو. هنايا شيرات فريجيدير راني نقيته نهار الجمعة، ما كاش عندي الوقت باش نشاركو معاكم يسمحولي، mais ان شاء الله نحطه لكم هذا اليامات ولا مورا رمضان ان شاء الله. هنايا في la veille نهار الجمعة شرا اللحم، ونهار الاول تاع رمضان شرا الخضرة. علاش ما شراش الخضرة واللحم في ضربه واحدة؟ parce que كان الغاشي باش يشري الخضرة وال boucher بكر. donc هذه هي شيرات. هنايا شرا شوية تاع la viande hachée، زوج انواع كيما قال لي قولي لهم زوج انواع. شراهم كاع total جاته 42 euros virgule 24 centimes. و la viande hachée وال هذوك les deux viandes hachées ماشي كيف كيف، علاش je sais pas، جاته je sais pas جاته 20 اورو. وشرا blanc de poulet، شراه من déstockage، شراه سيمانه قبل رمضان شيرات. هنايا ماما راه ولات تشلل فيه، bon اللحم قاع شلاته. هنايا le blanc de poulet درت له القارص الملح والخل باش تروح له هذيك الريحة ونشفاته bien. وهنايا شيرات النهار الاول تاع رمضان هذا ماما راهي قسمت اللحم، genre قسمته في la veille وراها م décongelé كيما راكم تشوفوا. اي بغيت نوريكم كيفاش قسماته. donc دارت اللحم وحده و le blanc de poulet وحده باش نشارك معكم كيفاش قطعاته هيتو، ما كاش عندي الوقت يسمحوا لي شيرات. هنايا راه congelé، البرد علامة شيرات. donc هذا اللحم يقعد 15 jours، donc دارت حسابها. و l'étage الثالث فيه صوالح ما بغاوش يكملوا شيرات كيما راكم تشوفوا، وفاني فيه les glaçons نحرقوا ولا حاجة تلقاو les glaçons toujours شيرات في ال congélateur تاعكم. هنا بغيت ندير القلب ليكم. après رحت ندير nettoyage في الصالون، تغييرات فاني خفاف. donc شيرات nettoyage تاع الصالون normalement نديره نهار الجمعة، mais ما درناهش. علاش؟ parce que كنا نبدلو في la chambre تاعي، donc c'est pour ça ما بدلناش. la chambre تاعي صغيرة وما فيهاش ربوج ولا حاجة، كل حاجة simple كيما شفتو la chambre تاعي و تاع اختي bien sûr، mais c'était trop trop long، قعدنا فيها presque la journée من الصباح حتى العشية، كملنا 1h30. après نحطه لكم ان شاء الله، ما على باليش مين est-ce que مورا رمضان ولا توالى تاع رمضان كي نديرو تحضيرات تاع العيد ان شاء الله يا ربي كيما اليوم، ما على باليش كيفاش. donc هنايا في الصالون راني جبت المطارح، صلحت شفتو هذيك la poussière وهذاك الجراخ حاشاكم صلحته كاع. درت هذاك الكريزيري شريتها من déstockage، شريتها 1.29 هكايا، ريحته شابه شريت mais ما تقعد. تحت المطارح ورجعت المطارح كي نشفو. ماما شرات حرفه جديدة بالك بزاف بزاف شابه، دوك نوريلكم كيفاش دايرة. donc هنايا la table de manger راني مسحتها. كانوا فيها les taches و la poussière صلح تحت الطابله، سيق تحت الطابله à sec شيرات، لازم ما نقويش الماء. وهنايا الكراسة كانوا فيهم الغبرة كيما راكم تشوفوا، من هنايا ما راهيش تبان الغبرة بزاف، mais كانوا مغبرين وكانوا فيهم les taches كيما هما ال blanc، كيما على بالكم ال blanc يشد les taches et tout. هنايا كي مسحت الطابله راهي كراسة في بلايصهم. هنايا الباب فاني راني مسحته، سيقت مشيت طلعت تاع الباب فاني مليح شيرات، درت جافيل grisé باش تكون الريحة شابه. هادو فاني مسحتهم، donc مسحت كل حاجة. وهنايا درت ال griseur هذا تاع امير، ريحه تاعو بزاف بزاف شابه شيرات، تقعد راني déjà قلتها لكم، mais هذا الريحة فاني شابه Aigle هذا، mais ماشي كيما امير شيرات، même pas 5 دقائق هكايا وتروح الريحة. donc هذا Aigle راني دايرة تحته كل يوم، وامير مانيش دايرة تحته كل يوم. علاش شيرت؟ parce que ما رانيش نرقاه، c'est pour ça ما رانيش نبغي نسيق به وراني نستحفظ عليه. donc هنا راني نسيق الصالون، مسحت الزجاج تاع الصالون كان catastrophe شيرات، مسحته بهذاك le produit تاع الزجاج spécial الزجاج ينيتواي مليح شيرات، يتباع في النيتو. وفاني مسحت الغبرة البالكون شيرات catastrophe كان مربش شيرات، ما كاش عندنا الوقت باش نخملو، حد الان راه مازال مربش، حتى غدوه ان شاء الله نصبح عليه نخمله. Donc شيرات هنا راني جبت صوالح تاع رمضان، هذا الكادر تاع رمضان جابته لي ma cousine، راه مازال عندي ونستحفظ عليه parce que c'est un cadeau وعزيز عليا. صافي عامين هكا ولا 3 سنين راه عندي je pense، بزاف بزاف شباب. وال deuxième فاني جابته لي خالتي، وال troisième هذاك الهلال جبته معايا من البلاد. Donc هذه هي، راني غادي نوريكم الصالون كيفاش نقيته، جا بزاف بزاف شباب، toujours حاجة جديدة تطبع الحياة شيرات. Donc في la table de manger لازم لها حاجة décoration، مازال ما نشرو. Donc درت هذاك le truc تاع صحة رمضانكم، خالتي جابتها لي l'année dernière. وهنايا هذه هي الصالون، est-ce que جاكم شباب الحلفه تاع الصالون؟ est-ce que شابه؟ عرفت اختارتها، دوك نوريها لكم مليح. Donc ال qualité تاع الكاميرا ماهي شابه، même الزجاج تاع الصالون فاني بدلناه، mais رانا غادي نديرو en gris مازال ما نشرو. ودرت هذه البارفان تاع الديار ريحه تاعها شابه. دخلت الكوزينة، ماما راهي تغسل في ال service، normalement نغسلو نهار الجمعة ولا نهار الخميس، mais ما كاش عندنا الوقت كيما قلت لكم الشيرات، غسلناه اليوم نشف بالخف ومسحاته ب un torchon ناشفة spécial تاع الماعين هادو les torchons. Donc فاني غسلت انايا المغارف والفراشيط والكيسان تاع القهوة pardon، parce que كانوا فيهم la poussière، وهذوك المغارف والفراشيط يديروا واحد les traces، ما باليش علاش، est-ce que la couleur راحت ما فهمتش. عندنا عام وكان راهم عندنا هذوك الفراشيط والمغارف. وفاني la dernière fois كي هوت البلاد راني جبت معايا فاني باش نكمل 12 ضربه واحدة. Donc هذوك الجديد مازال ما نوتيليزيوهم، mais القدم قلت لكم avant كي شريناهم genre la couleur كانت مليحة، mais à force نغسلوهم la couleur تبدا تروح. هذه هي سنيوه تاع القهوة فاني وجدتها باش نربح الوقت ندير حاجة واحدة اخرى. Donc البريق تاع القهوة شيرات كان مغبر، هيا رحت غسلته رغويته وخليته ينشف مع الكيسان، même الكيسان شيرات كي نشفو مسحتهم ودرتهم في la table. Donc هذه هي شيرات كيسمى عمرت السكر شيرات في السكريه parce que كانش فيها السكر، راهي معمره حتى الفوق، راهي تبان لكم منصفه mais راهي معمره شيرات. وهنا راني غادي نكمل معكم هذا الفيديو، قارعوا لي فيديو الزواج.